كما كتلاحظوا قلتلكم فوق ما تدفنوا الخيط يعني وتبداو ديروا السريفه، يعني الغرزه الاولى في الثوب. ما كت يعني قبل ما تخدموا اول غرزه كتجبدوا الخيط بعدا مزيان اللي دفنتو باش ما كتبقاش هاد الغرزه الاخيره مرخيه ولا كيتجبد الخيط ديالها اللي مدفون. تفهم؟ دابا غادي نهود مع الخدمه كلها، نسد الكاروات بجوج غرزات في الواحد، نهود بهاد الغرزات سامبل حتى النهايه. دابا هاد الوريقات هادي وهادي حنا زديناهم نهائيا، ما تبقالناش الخدمه فيهم، نبقاو نخدمو غير في الورقه التاليه غير في الوسط. نهودو مع الخدمه كلها غرزه سامبل. كنتمنى يعني الشرح ديالي يكون واضح، الطريقه تكون مفهومه. انا خادمها يعني 23 غرزه، يعني ماشي ديما كتبقى تخدم في نفس الغرازي مثلا واحد العدد معين، بالعكس كتخدمها يعني على حسب اللي بغيتي، على حسب الرشمه اللي عندك اصلا، يعني الكبر ديالها قداش. إذا ان شاء الله ندير لكم الخدمه ديال الهوابط كيفاش تخدموا فيها هابطه بماشين ستوك، ونديرها برشمه يعني مختلفه يعني ومغايره. قلنا دابا هادو 6000 صافي غادي نضربو فيهم غرازي عاديا. غتبقى لنا الورقه الاخيره هي اللي عندنا فيها دابا الخدمه. دابا كما قلنا حنايا هاد الوريقه هي اللي بقات. دابا غادي نفتحو هاد الخط هذا اللي فيه هاد الكاروات اللي فيهم 5 يعني فوق هاد 3. يعني دابا قبل ما غادي نفتح غنرجع نهبط مع هاد الغرزات اللي خدمت كلهم حتى الثوب. ندير غرزة الثوب. دابا غادي نطلع مع هاد الغرازي
الخدمة يعني بالخيط على جوج الشعرات كتجي يعني مدقوقة ومتقونة، كتجي شي حاجة غزالة، يعني شي حاجة ذواقة وراقية وميمطون. دابا غادي نبداو نفتحو الكاروات الخمسة اللي قلتلكم. غادي نهز هاد الكارو، نقص يعني خدمة الكاروات باينة، كتبقاو تشدوهم هاد الغرزة د الوسط بين كارو وكارو هي اللي كتهز. هادا نهزو عاوتاني بعوينة، هاد تلاتة وها الرابع غادي يتهز تا هو إلا الخامس. غادي نخدموه وما نهزوش، غنطلعو كنخدمو يعني غرازي حتى النهاية، نضربو غرزة في الثوب ونرجعو نهبطو. كما فهمتكم هذه هي القاعدة ديال هاد الخدمة. باش نوازنو يعني الغرزات الفوقانية مع الغرزات لتحت، ويجيو الكاروات عاوتاني عندهم نفس العبار، ميجيوش مثلا من الجهة التحتانية فيهم غرزة ومن الجهة الفوقانية بحال اللي فيهم جوج غرزات كيجيو عوج، خصهم يمشيو مقادين في الخدمة وفي نفس الحساب. غادي نضربو غرزة الجنب ونرجع نطلع عاوتاني مع الخدمة كما كتلاحظو. كنديرو غرزة ديال الثوب، هانتوما الغرازي كيجيو في الثوب يعني مدقوقين وما كاين لا تكماش لا حتى شي حاجة، وهنا في نفس الوقت كيجيو الغرازي كي دايرين مع الثوب يعني مدقوقين، الخدمة كتمشي مدقوقة، كتمشي يعني مطلوقة بوحدها، ما كاينش حس تكماش نهائيا كما كتلاحظوا. يعني ما كتحتاجش يعني حتى الحديدة، يعني كتبقى مطلوقة. كتا من بعد التصبين كتبقى ديما البياسة، يعني الا ما كانش الثوب مكمش راه كتبقى ديما الخدمة مطلوقة كما كتشوفوا دابا، لانه طريقة البريم د الحرير مبروم خفيف ما مكروسش ومزير. طريقة الخدمة كذلك مخدومة يعني خدمة زوينة، ما مزيراش ما مكروفاش، يعني هادشي كله كيلعب دور كبير في البياسة لأنها كتبقى مجبدة ومصلوحة لراسها، يعني كلها مصلوح. والخيط على جوج شعرات ديما كيجي شي حاجة قمة في الروعة، إتقان. وانا نصحتكم من الاول يعني بالنسبة للمبتدئات يتعلموا بجوج شعرات، لان يعني اليد كتولف الخدمة الاولى باش تجيهم الخدمة يعني سهلة وتطلع في يديهم نقية، هي خدمة ديما بجوج شعرات. انا منين بديت كنخدم هاد الصنعة يعني وانا كنخدم بالرقيق، ودابا الا جيت نخدم بالخيط على 3 شعرات ما نقدرش وما تمشيش الخدمة في يدي كما موالف، لان كل واحد وعلاش مولف الخدمة من الاول. شي علاش كنقولكم تعلموا على جوج شعرات من الاحسن باش كتطلع الخدمة نقية في يديكم. حتى هي راه كتطلع دغيا
يعني خص اليد تكون خفيفة في الخدمة. بالنسبة لهادو غادي نعاود فوقهم 5 اخرين بحال هكا الصف الثاني، يعني غادي نوصل حتى هنا بداية الكاروات، وغادي ننزل عاوتاني الخدمة ديالي حتى الاخير، ندير غرزة في الثوب وغادي نطلع، لان غنبدا فوقهم كاروات. دابا غادي ندير غرزة في الثوب، وغادي نخدم هاد الكاروات اللي فوق ب5. الأول بغرزة معاكسة، الثالث الرابع، خامس قلنا لا ما غادي نهزوش دابا، ايوا هكا تنرجعو له عاوتاني وغادي نهزوه. اللي بغات تخدمها في شي جليبة ولا شي حاجة تجي غير قليبات بحال هكا، يجي يعني الهوابط هكا ويجيو بحال هكا قليب فوقو قليب، يجي هو هذا كتجي شي حاجة يعني غزالة، لا في النظرة ولا في كلشي، شي حاجة يعني روعة. كل وحدة والاختيار ديالها. مزال ان شاء الله ندير لكم رشيمات زوينين، يعني انا معكم ان شاء الله حتى تعلموا يعني هذا الشبيك، هذا الراندة التونسية تاخدوها مزيان، تاخدوها يعني بالرشيم ديالها، وكيفاش تبقاو تخدموا رشيمات يعني من راسكم، وكلشي ساهل حتى حاجة ما صعيبة. الانسان يمكن له يتعلم اي حاجة، يركز مزيان ويعرف القواعد ديال الحاجة وغادي ياخدها دغيا دغيا بسهولة، لأن حتى واحد ما تزاد معلم. كنا الحمد لله يعني تعلمنا، علمونا الناس يعني الله يجازيهم بخير الحمد لله. والإنسان خصو يتفوق ديما ويجتهد على نفسه ويفكر بعقلو ديما في أي خدمة باش يزيد القدام، ويخدم حويجات جداد ويبتكر، لأن ربي كيعطي الموهبة لواحد الإنسان راه ما كتكونش محدودة، يمكن له يدير بها أي حاجة ويتفوق يعني ويبين الموهبة ديالو. دابا حنا فين راحنا؟ حنا في هاد الخط التالي، يعني بقاو ليا هاد 2 كاروات لا نركب فوق هاد 5 الكاروات، غنكون ساليت الرشمة ديالي. غادي نوريكم، يعني غادي تخدمو مثلا 2 خطوط او 3، نتوما الاختيار ديالكم ديال السامبل الحصيرة باش تفرزو بين الرشمة والرشمة، بين الوردة والوردة، تستمروا يعني على هاد الطريقة اللي وريتكم حتى كتساليو السطوق ديالكم.
الخدمة زوينة، كتجي مزوقة راسها براسها يعني، وكتجي لون في لون، كتجي شي حاجة غزالة يعني، وشي حاجة مكديمونداش. كاين اللي يحب يزوق هاد الجناب ديال الحصيرة من الجناب، يدير وريقات مع شكل الوريضات او لواية يعني البغريزات ديال الطرز الرباطي، او يمكن يخدمها بوانت كروة. ان شاء الله مازال ندير لكم الدرس ديال بوانت كروة باش تعرفوا يعني الطريقة وبالشرح وتبقاو تخدموه يعني. مازال نوريكم كيفاش تزوقوا الراندا بوانت كروة حتى هي كتجي شي حاجة زعما زوينة. دابا انا الخيط هنايا صافي راه قرب يتسالي، نبدلو باش نمشي مرتاح في الخدمة. ديما كنمشي وانا كنفيني الخدمة ديالي يعني، كنحيد الخيوط اللي دازن من قبل. نتوما كما كتلاحظوا الخدمة كتجي متقونة زوينة والكاروات مقادين، كتجي حتى شي حاجة فيها يعني. شي هي هاديك، خصكم غير تردو البال ما تفقدوش الغرازي يعني، طيحوا الغرازي ولا شي حاجة باش ما تجيكمش غدا وكتضياق، ولا تزيدوا الغرازي وتجي غادية وكتعرض. حافظوا على نفس الغرازي. انا هانتوما كنخدم بلا ما كنحسب، لانني متمكن من الخدمة يعني، وكنعرف يعني كنعرف الغرازي وداكشي اللي خصني نخدمهم واللي ميتخدموش. خلاص هاد العين المجردة راه كتعرفوا راسكم يعني الخدمة كيفاش غاديين فيها. الخدمة اللي بدات كتعوج راه كتبان غير بالشوفة، حتى ما كانش الانسان كيحسب راه كيبان كلشي. دابا كيما قلنا غادي نبداو هاد جوج كاروات اللي غيجيو هنا الفوق يعني. واحد غيجي فوق هاد الكارو هنايا الثاني، واحد غيجي فوق الكارو الرابع. دونك دابا انا غادي نخدم هاد الكارو الاول، غادي نخدم له هاد الغرزة ديال الجنب، غنهزها غنهز الغرزة اللي فوق منها باش نهود مع الخدمة الغريزات تاع تحت هكا. نزيد هاد الغرزة ديال القنت دابا، حيت غنفتح هنا كارو ما يمكنليش نفتحو دابا، حتى نخدم له الضلع ديالو التحتاني ونهودو بيه الخدمة حتى الثوب، ونرجع نطلع عاد يمكنلي نفتح الكارو ديالي.
تمت باش نخلي لكم هاد الجهه، يعني هنا من تحت الولده نخليها حصيره سامبل. علاش؟ لان كون درت فيها شي مثلث مثلا ديال هاد الخدمه، يعني ما غادي يجيش يعني بين الشكل ديال الوردة مع السامبل. بالعكس السامبل يعني غيبين لك الوردة معزولة بوحدها، يعني الخدمة ديالها باش ما كيوقعش داك الالتباس في الشوفة. كتشوفي هنا الكاروات وهنا الكاروات عاد كتميز بأنها وردة هادي اللي هنا في الوسط. يعني كل ما كانت الحاجة سامبل ما كيكترش بان فيها الزواق، كتطلع شي حاجة زوينة. دابا غادي نخدم الكارو بعدا مسدود، يعني من السامبل هو الاول، ندير فيه غريزات ديالهم هكا. عاد نزلنا هاد القلت المربع هكا. دابا اش غندير؟ غادي نقز نقز هاد المربع هذا، غادي نخدم اللي فوق منه، يعني غنستمر هنا حتى للتالي، حتى للثوب. دابا غادي نهود مع هاد الخط ديال الغرازي. غادي نهز القنت ديال الكارو وغادي نرجع نطلع عاوتاني معاهم. دابا غادي ندير الغرزة ديال الثوب وغادي نهود نسد الكاروات بجوج ونهود مع الحصيرة، يعني بغرزات بالرمضة حتى للتالي. ندير جوج غرزات في الكارو هكا، نعمر هاد الكارو السامبل، ندير جوج غرزات عاوتاني هنايا. هانتوما
صافي دابا حنا سدينا الوردة ديالنا، يعني الخط فين فوقا نخدمو كلو سامبل طالعين هوادين سامبل او جوج خطوط باش غنبداو عاوتاني جوج كاروات ديال الورقة المقابلة، وغادي نخدمو الوردة الثانية ديك الساعة ان شاء الله. يعني دابا حنا قربنا نساليو. كنتمنى يعني تكونوا فهمتوا، تكون الرؤية واضحة، يكون الشرح مفيد، تكونوا استفدتوا معايا بهاد الدرس ديال اليوم. ما تنساوش تشاركوني في القناة ديال المعلم زهير، ديروا ابوني. بالنسبة للناس الجداد اللي مازال ما شاركوش يديروا ابوني ويضغطوا على الجرس باش يتوصلوا كل ما هو جديد. دابا غادي نطلعو بغرازي سامبل مع الخدمة كلها، نرجعو نهودو معاها. باش نعطيو واحد ليسباس بينها وبين الوردة اللي غتفتح يعني الثانية. يمكن لي انا في هاد الخدمة منديرش نفس الوردة مثلا، ونخليها لكم يعني مفاجأة. ان شاء الله الدرس الجاي غادي نفرق دابا بهاد الصف ديال هاد السامبل عفوا، وان شاء الله يعني الفيديو الجاي غادي نكمل لكم على هاد الخدمة، غادي نكمل لكم وردة بشكل ثاني تجي هنا، يعني نفرقوا وردة بوردة وردة بوردة، منها تستافدوا يعني تشوفوا رسمة جديدة اخرى، منها تعرفوا الطريقة باش تشكلوا الراندة ديالكم وتجي شي حاجة غزالة، شي حاجة مندورة، شي حاجة يعني قمة في الروعة، يعني شي حاجة زوينة. دابا غنكونو يعني قربنا من النهاية ديال هاد الدرس. كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم، وانا مستمر ان شاء الله معكم، تشجيعاتكم ليا، متابعتكم ليا ومشاهدتكم لأعمالي على قناة المعلم.